أنا ياما كتبت عن الأحزان وحيطان القلب وترابيسه، وطوب الأفراح المتفصل ما يجيش على قدي لما بقيسه. أصلنا مسجون جوا عباية وخيوطها سلاسل مشبوكة، لما فردها تتقل أكتر وانداقت بتصير محبوكة. ويا مناس تتعايق بالأسود والأبيض مش لونها المحبوب، وانضحكت مرة تقول أستر، وانفرحت يوم تندم وتتوب. وأنا واحد منهم بإرادتي كتر الأشجان سر سعادتي، وصليب ربي كان مدرستي علمني بحرف ماهوش مكتوب. والسطر هناك بيوازي سنين، خطين ماشيين ولا يتلاقوا، والعمر صليب شايلينه اتنين انساب اكتافهم يشتاقوا. والقلب ملوش غير بس رنين، تحت الرجلين سر شفاءه.